Les formations trading بالعربيه. شوف اخويا وصدقني قولا وغادي نعاودها، وراه من نهار بنت في هذه ال social media وانا تنقولها، راه والله ما قريتي l'anglais الا زدتي لقدام في العمل على الانترنت. نكون واضحين، تتقرا العربية وباغي دير انت، انا غادي تزيد لقدام. باش نكون معاك واضح، راه انه انت ما يمكنش اخويا تسوق، ما يمكنش ليك اخويا تمشي تقرا على طيارات بوينغ وتسوقها وانت ما قاريش على l'aviation، راه ما يمكنش. واش فهمتيني؟ so اخويا خاصك تمشي تقرا l'anglais اللي لا بغيتي تخدم. اما خويا داكشي العربية وداكشي راه ما خدامش، واقسم بالله العلي العظيم واجزم على ذلك 99% ممن يتحدثون بالعربية ويعطون هذه الدروس اكثرهم نصابه، 99% النصب والاحتيال. سير اخويا développer راسك في اللغه، عطي راسك غير واحد 7 شهور تعلم اللغة الانجليزية ودير اي حاجه. وعلى زربه على صح، وهضرنا على المسالة ديال الزربه العام اللي فات، ال live اللي فات هضرنا ان بنادم ما خصوش يزرب الا بغيتي توصل. بغيتي اخويا ندير لك النصب الشكلي في العكلي، غنقول لك اخويا دابا نيت، انا نقول لك اخويا لا داعي لك انك دير شي formation، غتجي عندي consulting، خذ معايا واحد 10 ولا 20 consulting واجي اخويا نبدا نشرح لك انا ال trading، واني شرحت لك بالدارجة انا كاع ماشي حتى بالعربيه. لا اخويا، المسائل ما هكذا تورد الابل.